Bonjour, nous allons apprendre aujourd'hui des adjectifs démonstratifs. Les adjectifs démonstratifs يعني أسماء الإشارة. Les adjectifs démonstratifs عندي ce, cette, c'est, c'est. ce دي بستخدمها للماسكولين، يعني لازم يجي لي وراها كلمة ماسكولين. ماسكولين يعني كلمة مذكرة وما بتكونش بتبدأ بحرف من حروف الفويل. خلي بالك كويس ان السو دي بتستخدم امام الماسكولين. كلمات الماسكولين مذكرة ما بتبدأش بحرف من حروف الفويل. طيب ايه هم حروف الفويل؟ حروف الفويل A, E, I, O, U, H, Y. A, E, I, O, U, H, Y. طيب هاخد اكزامبل على الكلمات اللي بتبدأ كلمات الماسكولين. كلمات الماسكولين زي كلمة جارسون، بوي، كريون، بن، ليفر، بوك، بونتالون. تاني ce garçon, ce crayon, ce livre, ce pantalon. طيب الست اللي بتي واحدة دي، الست اللي بتي واحدة بتتحط قدام الكلمات الماسكولين ولكن اللي بتبدأ بحرف من الحروف دي اللي هي حروف الفويل. ايه هم حروف الفويل؟ A, E, I, O, U, H, Y. A, E, I, O, U, H, Y. زي كلمة اوتيل، زي كلمة اوتيل بقول سيت اوتيل، سيت اوبيتال، سيت انفون، سيت اوتيل، سيت اوبيتال، سيت انفون. بالنسبة للكلمات الفيمينا اللي هي كلمات مؤنثة بتاخد سيت بدبل تي، سيت بتاخد بدبل ايه؟ دبل تي. الدبل تي دي بتيجي قدام الكلمات الفيمينا، كلمات المؤنثة سيت fille, girl, set, école, set, jupe. يا مدام حضرتك قلت لنا ان الكلمات اللي بتبدا بحرف من حروف الفويل بتتاخد set، بس انا قلت ان الكلمات دي لما تكون كلمات مذكره. طب دي كلمه مؤنثه وبتبدا بحرف من حروف الفويل بتاخد set بدبل تي يعني بدبل تي. سي بتيجي وراها كلمات بلوريال يعني كلمات جمع. بقول سي chaussures، سي لونيت، سي شوسور. كلمة بتبقى آخرها الاندنج بتاعها اس، كلمة الاندنج بتاعها بيكون اس. عندي بعد كده شوازي سو ولا سيت جارسون اي سبورتيف. ce ولا cette garçon et sportif. طيب انا المفروض هنا اختار ايه؟ اختار ce ولا cette بتي واحده. كلمه جارسون، ها كلمه جارسون دي كلمه ماسكولين، هل بتبدا بحرف من حروف الفويل؟ لا مش بتبدا بحرف من حروف الفويل وبالتالي هستخدم ce، بالتالي هستخدم ce. طيب عندي ce ولا cette jupe et rouge. ce ولا cette jupe et روج. عندي كلمة جوب دي كلمة فيمينا، كلمة فيمينا وبالتالي هستخدم معاها سو ولا سات؟ برافو علينا هستخدم سات، سات بدبل تي. بقول سيت ولا سيت ولا سو اوبيتال اي جران. سيت بدبل تي دبل تي ولا سيت بتي واحده ولا سو اوبيتال اي جران. برافو علينا هنختار سيت بتي واحده عشان دي كلمه ماسكولين وبتبدا بحرف من حروف الفويل، عشان كلمه اوبيتال كلمه ماسكولين وبتبدا بحرف من حروف الفويل وبالتالي هستخدم سيت بتي واحده.
بقول ست ولا ست بدبل تي enfant et sage. ست بتي واحدة ولا ست بدبل تي enfant et sage. هختار ايه؟ عندي كلمة enfant بتبدأ بحرف من حروف الفويال، بتبدأ بحرف من حروف الفويال اللي هو حرف الاو، وبالتالي هستخدم هنا ست بتي واحدة. ست دبل تي وست بتي واحدة، وكلمة إيكول. وكلمة إيكول عندي هي صحيح بتبدأ بحرف من حروف الفويال، ولكن هي كلمة فيمينا، وأنا قلت الكلمات الفيمينا حتى لو بتبدأ بحرف من حروف الفويال بستخدم ست بدبل تي. نمرو 5 بونتالون اي بلو. يا ترى هختار ست بدبل تي ولا سو؟ يا ترى دي كلمة ماسكولين ولا فيمينا؟ شاطرين، بونتالون كلمة ماسكولين، وبالتالي هختار سو بونتالون. عندي سو ست كريون اي بو. سو ست كريون اي بو. هختار سو للماسكولين ولا ست بدبل تي؟ كلمة كريون كلمة ماسكولين ما بتبدأش بحرف من حروف الفويال، وبالتالي هستخدم سو. ست سو اوتيل اي جران. هختار ست بتي واحدة ولا بدبل تي ولا هختار سو اللي بالاو؟ عندي كلمة اوتيل بتبدأ بحرف من حروف الفويال، وبالتالي هي كلمة ماسكولين تبدأ بحرف من حروف الفويال، وعشان كده هختار ست بتي واحدة. عندي سو ست في et petite. كلمة في دي كلمة مؤنثة، يبقى هختار بتبدأ بحرف من حروف الفويال؟ لا، يبقى هختار ست بدبل تي. عندي سو سي chaussures sont marron. كلمة chaussure الاندنج بتاعتها اس، وبالتالي هختار سي اللي تيجي للجمع. ست سو hôpital est grand. كلمة hôpital كلمة ماسكولين بتبدأ بحرف الأش اللي هو حرف من حروف الفويال، وبالتالي هختار ست بتي واحدة. عندي هنا حاجة اسمها برودكسيون دي معناها رايتنج. بيقول لي تا مير فا او مارشي كاسكيل عشت. يا ترى مامي هتشتري ايه من السوق؟ يا ترى مامي هتشتري ايه من السوق؟ هنحاول نكتب مع بعض كده هو رايتنج شورت رايتنج عشان نعرف مامي هتشتري ايه من السوق. هنعمل ريفيزيون بسرعة على اللسان بتاعي عبارة عن أسماء الإشارة les adjectifs démonstratifs. les adjectifs démonstratifs. ce cette c'est ce بمعنى هذا بستخدمها قدام الكلمات الماسكولين اللي هي الكلمات المذكرة. exemple للكلام ده ce garçon, ce crayon, ce livre, ce pantalon. cette بتي واحدة قدام الكلمات الماسكولين اللي بتبدأ بحرف من حروف الفويال. ايه هم حروف الفويال؟ A, E, I, O, U, H, Y. زي كلمة اوتيل، اوبيتال، enfant، élève. كل دي كلمات بتبدأ بحرف من حروف الفويال وهم ماسكولين. طيب الكلمات الفيمينا تاخد ست اللي هي هذه كلمات مؤنثة، والكلمات المؤنثة حتى لو بتبدأ بحرف من حروف الفويال إلا إنها برضو بتاخد ست بدبل تي. زي كلمة إيكول، زي كلمة إيكول. السي بتاخد سي للكلمات الجمع للبلوريال، سي شوسور، سي لونيت، سي، والكلمة لازم تكون في الآخر الاندنج بتاعتها يا إما اس يا إما إكس. ودي كده كانت les adjectifs démonstratifs اللي هي أسماء الإشارة.
Merci. Au revoir.